نعاود لكم كيفاش دوز اكفس ليلة مع يونس في السبيطار. صافي، عادي عادي. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على اسوء الحوادث اللي تعرض لهم يونس ولد العزاوي. كيف ما كنعرفوا بانه يونس هو الابن ديال الابتسام، هادشي علاش لابد من الضروري انك تشوفه في كل فيديو. ولكن المشكل انه هاد المقاطع اللي كيبوستيهم العزاوي في القناة ديالو كتكون فيهم تماره ديال بصح. هادشي علاش كل مرة كنشوفوا يونس كتوقع ليه شي حاجة خايبه. حنا ما غادي نزقلوا حتى شي حادثه في هذا الفيديو، غادي نبقاو حتى نتعرفوا قضية اختفاء يونس وواش بصح ما كانش غيرجع للدار. ولكن قبل ما نبداو، ما تنساش انك دير معاك واحد like واشتراك للقناة الا كنتي كيعجبك بحال هذا المحتوى، واهم حاجة في هادشي كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون انت هو الاول. وخلينا نبداو. في واحد من اسوء الايام اللي دازوا على يونس وهو انه تهرس من رجليه. كيف ما كنعرفوا بانه الدراري الصغار عزيز عليهم اللعب، وهذا الطفل البريء كان كيلعب بالترونيت فوق واحد الرصيف، وفي واحد اللقطة كثيرة بها بزاف وهي تطيحو. وواحد القضية راه فاش طاح رجليه تقاست في هذا ال disque ديال ال frein، وتما فين بدات المعاناة ديالو مع الالم. الحمد لله الاصدقاء، خرجات سلمى، والله ينجينا وينجيكم. دابا غنكملوا معاه الروتين بما اننا كنتهلاو فيه، ومن بعد غادي تقول لكم ابتسام كيفاش داز ديك الليلة في السبيطار. والحمد لله، بمجرد بضعة ايام قدر انه يتشافى ويرجع للحياة الطبيعية ديالو. وهو باغي يطلع في ال trottinette مازال واخا معطوب والمسطي. لا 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 لا، اجي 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 اجي، راه غادي تقصح رجليك. راه قالت لك الطبيبة رجليك خاصها ترتاح. ولكن بمجرد بضعة شهور عاوتاني كترجع المعاناة ليونس، بحيث انه ناضوا ليه في راسو شي حبوب اللي ما معروفينش. خوتي، اصلا شنو هذا العجب هذا؟ المهم راه فيه شي ربعه بحال هذا في راسو كامل. ان شاء الله غيبرا يونس في اقرب وقت. ان شاء الله، دعيو معاه، دعيو معاه في les commentaires. شنو باغي تقول؟ وإلا ما بقيتش كنسوق ال frein غادي نصلع. هي غتصلع، غتولي قرع. ولكن ساو عليا هادشي وركزوا ليا على هاد الكويره اللي نايضه ليه في العنيق ديالو. ربما العزاوي ما شافهاش وانتم اش بان ليكم؟ ودابا غادي ندوزو لأسوأ ثلاث ديال الفيديوهات، واللي كانت الام ابتسام غادي تسطى حيت ولدها مسكين تودر. والمشكلة انه هادشي كان من التخطيط ديال العزاوي، هو اللي ساهم في الاختفاء ديال يونس، حيث انه خبعو في واحد البلاصة باش يجرب الحنان ديال الام. ولكن ابتسام كانت هي المراة المثالية وما خيباتش الظن ديال العزاوي. ان كاين معاه هشام. حيت راه عز عليه تشيبس. المهم قالت هي ما ربنا يكون في شي بلاصة هنايا مقنت. صراحة ما فار. المهم البلاصة الاولى ها هي السوبر ماركت، صافي قلبتي فيه؟ ما كانش نخرجوا. فيه. صافي نخرجوا. نقلبوا شي بلاصة اخرى. فين غيكون مثلا؟ نقلبوا واحد الثلالج. يلا نشوف. كيموت واحد على الثلاجات. دارهم. يلا خباه هشام في شي بلاصة واقيلا. ابتسام ما كاينش، ها انت كيخرجوا الدراري الصغار ما كاينش غالبا. ما نعرف انا اش كتسوليني. تقلب، والله الا عييت. واحد جوج، راه هو فين هرب؟ ما شتيش خرج. وحتى لهنا غادي يسالي الفيديو ديالنا، وما تنساش انك تورك على هذيك subscribe وتتهلاو ونتلاقاو في حلقة جديدة.